السلام عليكم. إذا فجأة اختفى عندك صوت السماعات، سواء تشغل الراديو أو الأوكس كيبل أو السي دي، وما في أي صوت من السماعات، فكيف تعمل دايجنوس أو تحل المشكلة هذه؟ خليك متابع. طبعا أول شيء ندخل على هذه الشاشة، مثل ما تلاحظون الرسمة، الخط العمودي رايح يمين آخر شيء، والخط الأفقي نازل تحت. أيضا التريب والبيز على آخر مستوى. طبعا مثل ما تلاحظون أحاول أغير مستوى الصوت، ما في أي استجابة من الشاشة. هذا معناته أن في مشكلة في الامبليفاير. عشان نتأكد أن المشكلة فعلا من الامبليفاير، ندخل على دايجنوس اللي موجود في الشاشة. فكيف الطريقة؟ نضغط على زر الديسبلاي، نضغط بهذه الطريقة على يسار الشاشة فوق تحت لين تطلع لنا هذه الشاشة. ننتظر ثواني لين تطلع هذه القائمة. مثل ما تشوفوا واضح أمامكم DSP Amplifier باللون الأحمر مكتوب No Connection. هذا يدل أنه فقد الاتصال مع الامبليفاير، والامبليفاير هي القطعة المسؤولة تستقبل الصوت من الشاشة وتوزعه في السماعات. لهذا السبب الحين ما في أي صوت في السماعات. نلقي نظرة على مخطط الكهرباء للامبليفاير، هذا القطعة اللي هو الامبليفاير، ونشوف الخط اللي يطلع مباشرة من البطارية إلى الامبليفاير. الخط يطلع من البطارية مباشرة إلى الفيوز رقم 30 AMP، من ثم ينقسم إلى قسمين. لون الوايرات تكون أسود ومتصل على نفس الفيشة الخط الأرضي، اللي هو لون الوايرات الأرضي يكون أبيض وأسود. أول شيء نشوف الفيوز، هل الفيوز مقطوع أو متصل. إذا الفيوز طلع سليم فنفحص الوايرات. هذا هو رقم الفيوز اللي هو 30A AMP. موقع الفيوز يكون موجود الفيوز بوكس اللي عند الباسنجر. طلعت الفيوز، إذا واضح أمامكم جماعة الخير في قطع في الفيوز، وقلت خلاص المشكلة من الفيوز. أول ما ركبت فيوز جديد نفس المكان على طول طلعت شرارة من الفيوز وانقطع الخط. الحين المشكلة صارت أوضح، كل ما أحط فيوز جديد يحترق على طول. هذا يدل أنه في شورت في الخط، يا الشورت موجود من الفيوز إلى الامبليفاير الخط هذا، أو الشورت موجود داخل الامبليفاير. هذه الفيشة فيها 4 وايرات، وايرين باللون الأسود اللي هو الموجب 12 فولت، وايرين باللون الأبيض والأسود اللي هو الأرضي. طبعا هذا الخط اللي وضحت لكم في بداية الفيديو في مخطط الكهرباء. ركبت فيوز جديد ما احترق هذه المرة، والسبب انه فصلت كل الفيش اللي متصل بالامبليفاير عشان اتأكد ان الخط سليم ما في اي مشكلة. فبقيس كل الوايرات اللي متصل بهذه الفيشة. الحين الوايرين الأسود مفروض يعطوني 12 فولت، هذا واضح أمامكم طلع 12 فولت. الحين أقيس الوايرات اللي هو باللون الأبيض والأسود اللي هو خط الأرضي، فنختار 2K أومز الملتيميتر ونقيس الخط. هذا الحين متصل بالخط الأرضي، ونقيس الأومز اللي هو المقاومة. المفروض يطلع لي رقم يكون قريب الصفر. هذا الحين طلع لي 1 صفر، صار صفر، يعني الخط الأرضي ما في أي مشكلة. الحين اتضح خلاص المشكلة أو الشورت موجود داخل الامبليفاير. طبعا جماعة الخير الامبليفاير ممكن يتصلح. أنا عن نفسي خذيت الامبليفاير في محل، عدة محلات اللي هو تصليح قطع الإلكترونية. في محل الفني قال لي إنه ممكن يتصلح، فسلمت القطعة. بعد يوم تواصل معي وقال لي إنه ما ممكن يتصلح الامبليفاير هذا. الظاهر إنه ما عنده الخبرة الكافية عشان يصلح هذه الأمور، فما كان عندي حل ثاني. رحت اشتريت قطعة مستعملة من السكراب. طبعا القطعة المستعملة لازم تتأكد إنه نفس الشيء بالضبط، ما في أي فرق. أيضا الرقم هذا مهم، لازم يكون نفسه بالضبط. طبعا جماعة الخير موقع الامبليفاير يكون في الدبة، لأنه في بداية الفيديو ما وضحت، فقلت الحين بوضح لكم. مجرد أنك تشيل أي كفر يغطي الامبليفاير. بعدها ركبت الامبليفاير اللي هو المستعمل وركب الفيش الحين وجرب الصوت. المرحلة القادمة نحن يعني الحين خلاص رجع الصوت، وشيكت السماعات كلها وأمورها طيبة. وأيضا مثل ما تلاحظون أقدر أتحكم في هذه الشاشة اللي كنت ما أقدر أتحكم فيها من بداية الفيديو. وأشكركم على حسن المتابعة، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.